السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بجيب منين مؤثرات صوتية؟ ناس كتير بتسأل. سهل جدا الموضوع. تمام. الفيديو ده للناس اللي مش عارفة، الناس المبتدئة. تمام. الناس اللي عارفة خلاص. هناخد جولة كده جوه برنامج كين ماستر. شايفين على ايدك اليمين كلمة صوتي دي؟ هنضغط عليها، هيفتح لنا زي ما انتم شايفين كده. اول حاجة موسيقى. لو انا طبعا كل ده انا اللي منزلاه، يعني ما كانش في حاجة موجودة. شايفين فوق علامة البيت دي؟ اضغط عليها، دي هتفتح لك كل دي الموسيقى اللي بتظهر في الخلفية. هيفتح لك كل الموسيقى الموجودة. في منها مجاني كتير، وفي منها اللي بفلوس. طبعا خلينا في المجاني. ماشي. اهي موسيقى اهي. هتقلب بقى من هنا هتلاقي موسيقى، ومن هنا هتلاقي، وهنا موسيقى خاصة بالأطفال. شوفوا، عايز تنزل دي حلوة، ادوس تنزيل. خلاص كده. كده هي نزلت لما اجي ادور بره بقى هلاقيها موجودة هنا. في موسيقى برضو كتير. قلب بقى براحتك، خد جولة براحتك جوه الموسيقى واختار اللي انت عاوزه، واللي يعجبك نزله. تمام. في كلاسيكي، وفي كل اللي انت عاوزه. الموسيقى اهي. اللي تحت منها دي المؤثرات الصوتية. عشان ما تتوهوش هطلع برا تاني واجيب لكم اهي مؤثرات صوتية. انا منزلة كل ده اهو من متجر برضو اهو. في اصوات للسيارات لو عاوز، في اصوات للمية، في اصوات افتح الباب مثلا، وفي اقفل ده، اقفل ده، افتح بيفتح اكسليفون. في كلاسيكيات حلوة جدا زي كده، وفي اللي هي صوت الضرب. تمام. وفي مؤثرات صوتية زي كده. تمام. في حاجات كتير اي في زي ده كده. وفي وحي درامي. طبعا انت بقى بتتفرج وبتسمع، واللي بيعجبك بتنزله. وفي خيول، دي فيها صوت الجري بتاع الخيول. تمام. مش شرط خيول بقى، ممكن اي حيوانات بتجري. تمام. ده في القصة اللي احنا بنعملها. حاجات كتير جوه المؤثرات الصوتية، ولسه في المتجر كتير انا منزلتوش اهو. في استجابة الجمهور لما يكون مثلا في حد بيسقف، وفي ضحك. ماشي. في خطوات اهي لو حد بيمشي. تمام. في ضربة، لو في صوت ضربة انا منزله ده كله. طالما عامل لي كده يبقى نازل. وفي دي في ادوات الآلة. لو انا مثلا بعمل قصة وفيها مكنسة، في صوت للمكنسة. كويس والله. في حاجات كتير جدا موجودة في البرنامج. خدوا جولة فيها ونزلوها من هنا. تمام. خلوها عندكم، اللي يعجبكم نزلوه، علشان لما نكون بنعمل القصة يكون كل حاجة جاهزة معانا، ويساعدنا ان احنا نعمل اكتر ونبدع اكتر واحنا بنعمل. تمام. خلاص. في مسجل بقى. لو انا هنا مسجلة اصوات، طبعا كل اللي هنا الاصوات دي اللي انا بسجلها في البرنامج محفوظة هنا. تمام. في اغاني بقى. الاغاني دي بقى اللي هتلاقي فيها اهي في موسيقى انا بنزلها علشان استخدمها داخل البرنامج بتاعي. ببقى خارجية من برا البرنامج، انا بنزلها بلاقيها في الفولدر ده. يعني زي دي كده. دي دي انا منزلها من سناب تيوب.
وبفتحها من هنا. تمام. دي من بره المتجر دي. تمام. في هنا بقى البومات، لو انت مقسم الالبومات بتاعتك باسامي من بره. تمام. خلاص. الانواع بقى سيبكم من دي يعني تقسيمات غريبة. هي الحاجات الاساسية اللي هي زي دي كده، المؤثرات الصوتية والموسيقى، ده اكتر، واللي هي الاغاني دي اكتر حاجة هتستخدمها. طبعا عشان اضيفها جوه بدوس على علامة البلاس دي، هتلاقيها نزلت هنا على طول. تمام. حاجات سهلة جدا طبعا، زي ما احنا عارفين ان ده المسجل ده اللي بيسجل صوت هنا. تمام. تمام. في بقى عندنا لو انا عايزة انزل ملصقات، موجود هنا برضو من الستيكر ده، ادوس عليه. كل ده برضو انا اللي منزلاه. عايز تنزل اكتر، هندخل جوه المتجر، هنلاقي ملصقات كتيرة جدا هتساعدنا ان احنا نعمل بنختار من الجنب من هنا على حسب نوعها بيظهر لك في حاجات حلوة قوي. هتستخدموها تدي روح شوية للقصة. تمام. اهي. خدوا جولة بقى مع نفسكم جوه البرنامج ونزلوا براحتكم كل حاجة. اي حاجة تعجبني بنزلها على طول. تمام. في حاجات جديدة نازلة اهي مكتوب عليها نيو، لسه ما نزلتش. وفي خضروات اهيت، ده انا ما نزلتهاش دي. عايزين تنزلوا بتدوس على تنزيل من هنا، ينزل على طول عندكم. تمام. عايزين تشوفوا ايه الحاجات قبل ما تنزلوها، دوسوا نزل لها فيديو اهو، بيعرض الحاجات اللي جوه ده. في حيوانات كمان اهي، هندوس هنا كده. دي كل الحيوانات دي موجودة جوه الملصقات دي. تمام. هنروح بقى عشان نضيفها اهي. في الدب الابيض ده بيتحرك حلو قوي، وبنطوله من هنا على طول المشهد. تمام. وفي بصوا احنا ممكن نمسح صورة الغوريلا دي عشان اوريكم اكتر ايه اللي موجود. طبقة ملصقات الحيوانات. في اسد اهو، اسد متحرك حلو جدا، ممكن تعمل قصة بالحاجات دي. في كلب، وفي ده ظبي، وفي زرافة. حلو قوي، يعني ممكن تعمل كرتون متحرك من المجموعة دي، بس تعمل منها الكرتون متحرك وتتعامل معاها كأنها صورة. يعني بص، لو عايزة احرك مثلا الدب ده، مثلا احركه يمين شمال، زي ما اتعلمنا بنقص كده الجزء اللي عايزة احركه بحركه اهو. تمام. اهو. دي حاجة عشوائي، يعني انا مش بعمل حاجة ان هي تكون بيرفكت قوي، يعني دي حاجة عشوائي بس اكيد هتستفيدوا من اللي انا بقوله. تمام. حلو جدا. كل فترة بينزل حاجات جديدة، ملصقات جديدة ومؤثرات صوتية جديدة. اتمنى يكون الفيديو ده استفدتوا منه. ماشي. ما تنسوش بقى تعملوا لي لايك واشتراك في القناة بتاعتي حواديت موها. مع السلامة.